Amazing. مساء الخير، وينك انت طيب عشان اعاين؟ وينكم؟ باتمان موجود. هذا وين العب؟ هيا خالي، تبقى خالي. ايش هذا جدال؟ جدي الاغراض. الان نشوف الوضع كيف. اخر الاخبار. المختار صالح التعبير. حلو. معتمد يا بضاعة جديدة حق مكتبته وسوى تنزيلات على بضاعته الحالية. يفهم. اما بصراحة سيدي بشوش ما ادري شلون اقول لك والله. ايش في بشوش؟ ايش صاير؟ خلصيني ايش صاير؟ بصراحة قبل لا يمشي قال حق المختار ان ما حد يودرنا غير محضر. اودرهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الليلة سعيدة، في مفاجأة عند بعض الناس حلوة. يا مرحبا. أسعدتنا جميع والله. يا مرحبا يا خوي. جعل وجهك السعد. إي ألف والله. مليون تريليون مبروك التوثيق. الله يبارك فيك يا أبو عقبال إن داحم. شاء الله جميع المنصات الاجتماعية. جعني والله ما خلا منك، وهذه والله رفقة الطيب. طيب عن ليلة حلوة. وادرها طيبة. فرحنا الليلة بتوثيق أبو محمد في السناب. جعني ما خلا الله منك. يجعل أنتم متقينا يا أبو دحو. الله يجعلني قبل ذاك. النجمة. ما علي من نجمة، أنا جعلني علي ذاك. منك إن شاء الله، وعقبال جميع وسائل التواصل الاجتماعي. بإذن الله. جعل ألف مبروك إلى الأمام. الله يبارك الله فيك. يوفقك. جعلني فدوتك يا صاحبي. طبعا تراك معزوم بعد جعلني المسرحية على أنت معزوم العمر كله. لا لا، في قهوة في مكان كذا حلو. تم تم. الله يجزاك. جعلني مرحبا ومسهلا. يلا شباب يعطيكم العافية. ايوه تستاهل والله، تستاهل والله، تستاهل. ايوه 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 ايوه. ولا الازرق الثاني، ولا الازرق، الازرق والله، الازرق. مبروك التوفيق، مبروك التوفيق والله يا حبيبي. الله يوفقك ويزيدك من فضله يا رب. والله أنت والله تولعها، ولع محمد. لا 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 لا، يبغى يحرق الاخضر ولا الازرق؟ ايوه خلاص خلاص كذا عادي. خلاص خلاص. الله يوفقك يا ابراهيم. يا رب. ثغرة.